وليد، راح اعلمك افضل طريقه للتخلص من المشاكل والعارك. اول خطوه، قبل تسوي بك شلل وتطيح وتعطي كل فلوسك وغداك وهاي يسمونه مالتك همه. اما ثاني خطوه، تقوم من مكانك قبل بسرعه مثل هيك، بس قومه سحريه مثلي، شوف. اخ راسي يمه. الو، اكو واحد هنا؟ ولك انت ايش جابك هنا؟ هنا اذا ما تطلع الا تشتري شيء، غصبا عليك ما تطلع من هذا ما تشتري. خالو، بس شوف لنا اندومي وين. هاي السمكة خشني بطلي. حبيبي، هاي زورية. شنو، احنا باليوتيوب يطلع لنا زورية وصنديحة من العراق؟ حبيبي، اذا جاي تشتري هاي السمكة ب 100 ورقة. جاب لك، اسكت ولك زعطوط. هاي السمكة ب 5000، اخذها وغصبا عليك. هاك هاي فلوسك، يلا. تعاي واقفة لك اليوم من عن والديك. يا علي ابو الحسنين، وي وصلت. كان ننزل من الدرج احسن شي وعالي. هاي من جايكم انا، بوف، اخ راسي. لا يابا، مو تقول نزوجك ثانية. لا بربك، عو صدق تحكي؟ ارفع القناع، خلنا نتنفس بالاول. زين طلعت. يلا، وين الثانية؟ ثانية ما شنو؟ لك ابن الكلب، ولو تبني كان ممكن تزوجك ثانية. اشتاق وياك يابا. لا لا، لو اخ يما قلبي. شنو هاي؟ لك اليوم واعلن على والديك بخير، تعال طقني بوكس وعلى اليوم اكفر بيك. لك انا من التيار الصدري، ما حيقدرني. لك ابو قامبر، اذا ما تنسحب راح انعل والديك. تنعل والدي، مو انعل والديك. هاك حيو حيو حيو. كان من التيار الصدري.